حتى تاع بوليزاريو درك مطامعين في الجزائر، على بالهم باللي على خاطر راهم فقدوا الامل باش يديو الصحراء تاع المغرب، راهم معولين على الجزائر، يريدون صحراء الجزائر. وهذاك السيد يهضر مع الصحراوية هذيك قال لها ولو كانت مواجهة مسلحة مع الجزائريين كيف راح نديروا؟ قالت له سنناضل من اجل تندوف وسنخوض حرب حتى مسلحة يعني لو كان تطلب السلاح رانا نضربوهم حتى بالسلاح. نعم السي ندق هذاك اللي معاها قال لها وكل ما يروحوش كيفاش، والجزائريين هذوك لو كان اذا لم يتقدموا للحرب مع ضد المغرب كيف راح نديروا معاهم؟ قالت لهم نديو تندوف، قالت لهم تندوف نديوها. على بالكم تندوف قد الماء ولا ما على بالكمش؟ الناس على بالك الناس مستصغرينها، جزائريين ولاية تندوف قد اللي قاعدين في الفيديو، خاوتي مامش هما هادو زواوله، هادو في الصحراء مساكن زواوله. شوفوا كيفاش هادو المخيمات، هادو مساكن نديري لهم سجن كبير في تندوف. مش نحكي على هادو اللي طالعين في ال live من جماعة هادو. من جماعة ابراهيم الرخيص البطوش بعطوش البطار، هذا الجماعة اللي قاعدين ينهبوا في أموال الشعب الجزائري والجنرالات ثاني مدايرينهم الطريق وينهبوا في الشعب الجزائري. هذو اللي راك تشوفوا فيهم لقيتهم مدايرين live، أقسم بالله. هذيك المرأة واش قاعدة تقول لهم؟ قاعدة تقول لهم الجزائر عطاتنا وعود باللي تحرر الصحراء المغربية، يعني الصحراء زعما تاعهم، يعني الجزائريين يروحوا يحاربوا في بلاصتهم. شوف كيف قاعدين يخموا باللي حنا ماشي ما يتكفيهمش كي تعطيهم السلاح، non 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 non، هما السلاح كي تعطيه لهم يروحوا يبيعوه لمن؟ يبيعوه البوليس، يبيعوه لبوكو حرام، ويبيعوه الحركات الارهابية في افريقيا. هكا هما يحوسوا على الجزائريين، والجيش الجزائري يصدم يدير حرب مع المروك ويحرر لهم الصحراء هذيك، وهما يروحوا فيها واش؟ بالنوار يشطحوا بالقلال كيما راهم نهار كان العام كامل وهما يشطحوا. ندق هذاك اللي معاها قال لها وكل ما يروحوش كيفاش، والجزائريين هذوك لو كان اذا لم يتقدموا للحرب مع ضد المغرب كيف راح نديروا معاهم؟ قالت لهم نديو تندوف، قالت لهم تندوف نديوها. على بالكم تندوف قد الماء ولا ما على بالكمش؟ الناس على بالك الناس مستصغرينها، جزائريين ولاية تندوف قد الامارات، يا دين الرب قد الامارات ولاية تندوف. يروحوا يسكنوا فيها شكون؟ جماعة الصحراء. déjà راهم مرسمين الحدود، راهم مسيطرين عليها. يسمى حنايا 50 سنة الجنرالات العرايا بقيادة بومنتن وذركا بقيادة شنقريحة العريان هذاك البوال، هذو 50 سنة وما يتمسخروا بالشعب الجزائري. وجماعة الصحراء هذو اليوم واش يحوسوا؟ حابين يديو تندوف، يريدون أن تصبح تندوف دولة تحم، على خاطر على بالهم باللي لا أمم المتحدة ولا حتى بلد في العالم يستطيع أن يقسم دولة المغرب. فهمتوا؟ على بالهم راهم متيقنين باللي دولة المغرب لن تتقسم. واش هو درك راهم طامعين في الأراضي الجزائرية باش يديو طرف منها. وهذاك السيد اللي كان معاها في ال live قال لها وهل تكفينا تندوف فقط؟ وندق الاخر قال لها اذا تمكنا وخضعوا الجنرالات هذو، اذا تمكنا نديو حتى اضرار، لان تندوف لا تكفي. اقسم بالله قاعدين يهضروا كيما هاك، راهم طامعين في تندوف واضرار، والشعب الجزائري مسكين، صحراويين مساكن، مزواوله. ارقد الشعب الجزائري يرقد. الجزائر رايحة تتقسم، راهم رايحين يقسموها وانتم راقدين برك استناو في تبون يعطيكم المنحة يا زويل. هذا الجنرالات لا يهمهم في البلاد، الصحراء داتها فرنسا، تندوف واضرار درك يديوها الصحراويين هذو راه واش اسمهم، والغاز تدي فيه فرنسا، والبترول تدي فيه الامريكان، والذهب تدي فيه الامارات، والميناء تدي فيه الامارات وقطر. وقعدوا نتوما تتفرجوا والله لا على بالكم بجدها. المهم تاكلوا كي البهايم. علاه تحسبوا باللي الاكل زعما كي تاكلوا. عندي قطة انا وعندي قطة هنايا ياكل. علاه الماكلة مشكل. عيش بكرامة ايها الجزائري. عيش بكرامة. الماكلة ماشي مشكل، الشراب ماشي مشكل، البهايم راهي تاكل وتشرب. فيقوا وش بيكم، فيقوا الجزائر راهي. شتو بومنتن واش دار لكم؟ شتو اخوتي بومنتن الزامل بو خروب هذاك الخراي واش دار لكم؟ هاو دار لكم هذه، دار لكم سرطان تاع بوليزاري وحسنا في جدهم درك. يا الشعب الجزائري فيق، يا الشعب الجزائري فيق، تندوف وأضرار راهي راح تطير من يديكم. الجزائر ستقسم، إيران راهي زدمت الداخل، إسرائيل راهي على الحدود، فرنسا دات الصحراء، الامريكان راهي دات الصحراء، الشناوه راهم داو الشمال كامل داوه، الحوانت كل ولاو تاع الشناوه، الجزائر راحت وانتم استناو في تبون الكذاب هذا، تبون ال voyou يكذب عليكم يقول لكم ان الجزائر قوية. والله الجزائر اضعف دولة في العالم، اصبحنا اضعف دولة في العالم. فيقوا يا الجزائريين، فيقوا بلادكم راحت، فيقوا يا الجزائريين، البلاد راهي تباعت راحت، راهي احتلت. تاع بوليزاريو يتوعدون الجنرالات بأنهم سيسكنون وسيأخذون أرضا لهم في الجزائر وستصبح دولة، وهي تندوف وأضرار. هذا وش يحوسوا، وإذا أمكن يديو حتى تمراس اللي معمرة بالذهب، اللي هي المنطقة الغنية في الجزائر اللي مازال ما تقاسش الذهب تاعها، هي تمراست، يريدون الاستيلاء عليها. فيقوا يا الشعب الجزائري، فيقوا، بقاو يحشي لكم هذا النظام بالمروك، المروك راهم خاوتنا، هو يحشي لكم هذا النظام. الجزائر ستقسم، والبوليزاريو لن يستطيعوا الدخول المغرب، وسيأخذون مساحة شاسعة من الأراضي الجزائرية ويقيمون دولة عليها. اقعدوا انتم تفرجوا، اقعدوا انتم تفرجوا واستناو. احنا دولة قوية، احنا عندنا صواريخ 500، احنا عندنا الباخرات، احنا عندنا الطائرات، وانتم ما عندكم والو، عندكم الشعر، عندكم الشعر. على بالك بوليزاريو هذيك كل عام الميزانية تاع الجيش الجزائري، الجيش الجزائري يعطيوهم منها السلاح، بقاو يخبيو في السلاح ويبيعوا، اصبحوا صبح الدراهم اللي عند بوليزاريو اكثر من الجزائريين، اصبحوا اغنياء اكثر من الجزائريين، من الاراضي الجزائرية. الدراهم اللي في بوليزاريو ما كانش في الجزائر بسبب هذا النظام، بسبب هذا النظام. دولة ما هيش دولة، راح تولي دولة على ظهورنا، راح تولي دولة على ظهورنا، يستعملوا في دراهمنا يا الرب. ما عندهمش حتى دراهم، كاش ما شفتوا دولة في العالم ما عندهاش دراهم؟ يبان بوليزاريو يستعملوا دراهم كم الدينار تاع الحمرة، الدينار هذاك اللي ما يسوى والو، الدينار هذاك اللي واحد دينار يساوي زوز قناطر دولار، ماشي ما كتقدرش تقول العدد، واحد دولار يساوي زوز قناطر بالقنطار دينار. بسبب هذا الحركة ولاد فرنسا يا خاوتي، فيقوا، فيق أيها الشعب الجزائري، فيق، راهي خلات البلاد، راهي تباعت. بوليزاريو يريدون احتلال هذه المرة من تندوف ما يخرجوش. رانا حصلنا حصلة مع جد والديهم الكلاب، رانا حصلنا معاهم هذا المرخص. هذو تاع ما نحكيش على الشعب الصحراوي، هذو القادة تاعهم اللي راهم في 1000 ولا 1200 اللي راهم مسيطرين على الوضع ثم والمخيمات، يريدون احتلال الجزائر الآن. صاي على بالهم باللي المغرب ما يقدروا لهاش، راهم خايفين يدخلوا على المغرب، خاطر النظام الجزائري ظل يدعم فيهم بالصواريخ ويدعم فيهم بالدبابات ويدعم فيهم ويدعم. واش يديروا بهم هذوك السلاح؟ يروحوا يبيعوه، والدراهم هذوك واش يديروا بهم؟ نهار كامل يكركبوا في بعضهم في المخيمات. هذا واش يعرفوا، اللي يحكم على صاحبته يكركبها. يتكركبون بدراهم الشعب الجزائري. احنا نعطيهم السلاح وما يروحوا يبيعوه يتكركبوا به في الصحراء. فيق ايها الشعب الجزائري، يا فيقوا يا الرب، فيقوا. ما قدرتش يا خاوتي، السلام عليكم، في الامان، في live قادم، انا ما قدرتش. سلام سلام خاوتي، سلام سلام، راح نبكي، سلام.